هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شخباركم؟ جبت لكم اليوم خطة للوصول لل division 1 بكل سهولة، خطة جدا اسطورية وخاصة باسلوب الكرة الطويلة المضادة، خطة رائعة 100%. هاي الخطة مثل ما موضح قدامكم. هسه اشرح لكم مراكز اللاعبين واساليب اللعب. نبدي اساليب اللعب. طبعا دفاع واحد يكون محطم، اسلوب اللعب محطم، والثاني بناء لعب. تمام. الأظهرة يكونوا اثنيناتهم دفاعيين، ظهير مدافع وكارلوس ظهير مدافع ايضا. انا مطي من خلال تعليمات المدرب. هسه اراويكم تعليمات: 2 DMF، 1 AMF، 2 SS، و1 هجوم صريح. هاي الخطة مثل ما واضحة قدامكم. طبعا تصعد مدافعين للركنية، تصعد مدافع للركنية يلعب. تمام. وهاي تعليمات المدرب. هذا نخليه دفاعي، اللاعبين اثنيناتهم نخليهم خط وسط مدافع حتى يكونون هم DMF، يعني هم بنص الملعب ويكونون دفاعيين، يعني راح يلزمون لك دفاع بقوة. وتخلي هاي دفاعيين ما يحتاج، وهذا يكون دفاعي وذولا خط وسط مدافع. خطة جدا أسطورية.